الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. من رأى أنه أصبح ملكا في المنام فإنه ينال شرف وعز وجاه في الحياة، والله أعلم. وإذا رأيت أنك أصبحت حاكم للبلاد أو ملك في المنام فهذا دليل على تسهيل أمورك ونيل طلبك في الحياة بكل سهولة، والله أعلم. ورؤية حارس الملك في المنام تدل أن صاحب الرؤيا يقيم الليل ويذكر الله عز وجل كثيرا. أما إذا كان حارس الملك إنسان ظالم علامة على الشر لهذا الإنسان، والله أعلم. واللغط في الكلام إن تعرض الرأي في الحلم. أما حارس سجون الملك في المنام فيدل على كشف المستور وظهور المخفي في الحياة، والله أعلم. وحاجب الملك في المنام يدل على رجل أديب يستشير ويستند، راجل يعني بيستشير اللي حوله وبيسنده إليه الأمر يعني في الحياة، والله أعلم. ورؤية حاجب الحاكم في المنام دليل على تعذر الأسباب إن طلبت منه مقابلة الملك ورفض، يعني لو طلبت مقابلة الملك ورفض علامة لأمورك في الحياة لن تقضى يعني، والله أعلم. رؤية الملك في المنام تدل على المناضلة بقوة وطموح عالي، وربما دلت على مستقبل مشرق والتعريف على أصدقاء جدد في الحياة، والله أعلم. وإذا حلمت بأنك ملك فإنك سوف ترتقي بعملك على الآخرين. أما إذا انتقدك ملك في المنام فسوف تكون عرضة للتوبيخ بسبب إهمال الواجب في الحياة، والله أعلم. وإذا حلمت الفتاة العزباء أنها في حضرة الملك فسوف تتزوج من رجل تخافه وتنال هدية. وإذا رأيت أنك نلت هدية من الملك في المنام فإنك سوف ترتقي في منصب عالي، والله أعلى وأعلم. رؤية الملك في المنام والتحدث معه تدل على السعة في العيش، وقد تدل على الحصول على الاستشارة والنصيحة، والله أعلم. من رأى أنه يطلب مقابلة الملك في المنام ويتحدث معه فإنه تقضى حاجته وينال مطالبه من رجل حكيم. ورؤية الحاكم والتحدث معه في حاجة في المنام تدل على قضائه وتحقيق أموره في الحياة. من رأى أنه يتكلم مع الحاكم الغاضب فإنه يقع في مشاكل مع أهل السلطة أو رب العمل. ومن رأى أنه يتحدث مع الحاكم اللي بيتحدث يعني مع الملك ويوبخه يعني يكلمه بقسوة، يعني يكلمه كلام فيه شدة، فإنه ينال نصيحة وحكمة يجب العمل بها، والله أعلم. الجلوس مع الملك والتكلم معه في المنام تدل على مخاطبة أهل القوة والنفوذ. ورؤية المشي مع الملك والتحدث معه تدل على مساعي الرأي لكسب دنيا وتحقيق مصلحة. وقيل حلم المشي مع الملك يرمز للتودد لأهل الحاكم أو لأهل السلطة، والله أعلم. رؤية الملك والخلاف معه بالحديث في المنام تدل على الثبات في المواقف الصعبة والالتزام بالمبادئ. أما من رأى أنه يتحدث مع الملك ويتودد إليه فهذا دليل على تملقه ونفاقه لأصحاب السلطة للوصول إلى ما يطمع إليه، والله أعلى وأعلم. أما مصافحة الملك دليل على تحقيق الآمال المنتظرة كما ترمز على التزام الرأي بالقوانين والأنظمة. ومصافحة الملك العادل في المنام تدل على الحصول على العز والجاه. أما مصافحة الملك الجائر الظالم تدل على الذل والهوان في الحياة. مصافحة وتقبيل الملك والحاكم تدل على نيل المنافع والأرزاق. وربما دلت رؤية مصافحة وتقبيل الملك على الترقية في العمل والوصول للسلطة والنفوذ في الحياة، والله أعلى وأعلم. رؤية رفض مصافحة الملك تدل على ظلم وجور على الناس. ومن رأى أنه مجبر على مصافحة الملك فإنه مقيد بتشريعات تعسفية باعتراف وتقاليد ظالمة، والله أعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده.